السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. بونجور تو الموند في القناة ديالنا في لاشين ديالنا يوتيوب كي كونسيرن ليميغراسيون كندا. دونك غيكون اسرع فيديو هذا غادي نديروه كونسيرنون لو كود سي ان بي. لو كود سي ان بي كيف ما كتعرفوا هو واحد الكود اللي كل واحد عنده شي خدمه ديالو في كندا دايرين لي واحد الكود سبيسيال. باش نديرو لونطري اكسبريس خصنا نكونوا عرفنا بالضبط شنو هو داك الكود ديالنا، لان ملي غنبغيو نديرو لابليكاسيون خصنا نكونوا عارفين شنو هو داك الكود باش نعطيوه ليهم. دونك ان بريف ابيرسو غادي نديرو ان شاء الله. غنهضر لكم تو سويت على لي بوين اللي كيبغيو في لونطري اكسبريس. لا بروميير دي شوز هو لاج. كيشوفوا لك لاج ديالك قل من 18 عام ما كتقدرش تابليكي، 18 عام الفوق كتابليكي، وكل طرونش داج عندها دي بوين. ثاني حاجه هي لي زيتود. الدبلوم ديالك هو اللي كتصدق. قلنا في الفيديو السابق كنديروا ليكيفالونس ديالو في الواس دبليو اس ولا في شي اورغانيزم اخر اللي كتعرفوه نتوما. دبلوم مينيموم اللي كيطلبوه في الاغلبيه هو الباشلور. هذا من جهه. لو ترويزيام بوين سي ليكسبيريونس. خاصك تكون كملتي على الاقل في 5 سنين الاخرى عام كامل في ديك المهنه اللي انت بوستولي ليها، ولا في 10 سنين الاخيره عام كامل، يعني سنه 12 شهر في ديك الخدمه اللي انت بوستوليتي بها، ولا داك الكود سي بي اللي بوستوليتي به. النقطه التاليه هي لا لونغ بيان سور. كدوز تيست ديال تي اف ولا الايلتس، خصك تجيب بي 2 في سميتو في كلشي في لي 4 تيست: compréhension orale, compréhension écrite, production orale, production écrite. دونك حاجه عامل اخر هو واش عندك لا فامي ولا لا. في كندا الا كان عندك لا فامي كتاخذ نقاط اخرى. واش فايتك خدمتي في كندا. واش عندك كونطرا دو طرافاي، ولا واش عندك اون سيليكسيون ديال اون بروفينس. هادو اون بريف لي بوين اللي خاصك تكون جامعهم كاملين باش دير لونطري اكسبريس. الا ما جمعتيش هادو النقاط، هاد لي بوين كاملين، الا ما كانش عندك فيهم شي حاجه، بيان سور كاين شي حاجه اللي اوبليغاتوار، كاين شي حاجه اللي ماشي اوبليغاتوار. المهم هادو هو فين تقدر تجمع النقاط باش تجمع لو مينيموم اللي يخولك انك تدخل للباسان ديال لونطري اكسبريس. دونك نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو الكود سي ام بي. اسهل حاجه اللي نقدروا نديروها دابا، حنا دابا في لو سيت ديال الغوفرنمون اللي غنخلي لكم تحت، كنديروا فرونسي، ندخلوا نجيو للريشيرش. سي تري فاسيل، نديروا trouver la CNP ونديروا ريشيرش. ما عطانيش لو ريزولتا، ولا غنديرو trouver le code CNP وكنظن غادي يعطيني دابا نفس الشيء. ما عطانيش، اذا غادي نديرو tout simplement code CNP وسننتظر ماذا سيعطينا. دابا عطانا. دونك هي trouver la CNP. كان خصنا نديروها ماجيسكول. بون كنهبطو هنا لتحت، كنجيو هنا البلاصه اللي اسيليكسيوني. فوالا هنا كنختار مثلا نختارو شي دومين. غادي نديرو انسان واحد كيدير لا فونت، كيدير الكوميرسيال، ولا شي حاجه كيدير فونت، نديروها مينيسكول. فملي كدير هكا كيعطيك كاع لي بوست اللي غيكونوا قراب ديال لا فونت: cadre supérieur, directeur en assurance, directrice, vérificateur, superviseur, commis de finance. 2 page 2. donc page 2 نشوفو adjoint, employé, commis. voilà, superviseur des ventes, commerce de détail, spécialiste des ventes techniques. هنا غتقول لي كاين
تقارب، يعني تقدر ما تعرفش راسك فين، واش انت هنا سبيسياليست دي فونت تكنيك ولا سوبرفيزور دي فونت، ما كتعرفش. دونك مني ما كتعرفش اوتوماتيكمون كتدخل كدير سوبرفيزور دي فونت، وهنا كتقرا كيعطيوك لي برينسيبال ميسيون اللي كيدير لي طاش اللي لهاد لو بوست. Les superviseurs comme commerce, le détail supervise et coordonne les activités de travailleurs inclus dans les groupes de base suivants. ها هو الكود ديالها. دونك مني احبائي الكرام ملي كتبغي تمشي دير لابليكاسيون ديالك في لونطري اكسبريس، ملي كيطلبوا لك منك لو كود كدير لهم لو كود نيسيسير اللي عندك. الا لقيتي بان هذا هو العمل اللي ماشي هو كترجع بيان سور كتشوف هذاك الاخر حتى كتلقى لو كود ديالك نيسيسير اللي هو هذاك اكزاكتلي لي دوك لو طرافاي ديالك في البلاد ديالك. غنرجعوا ليكسبليكاسيون. شفتوا هنا معايا كاينين دي كود ديفيرون. مثلا هنا كاين زيرو، نشوفوا في باج الثانيه زيرو حتى هي، باج الثالثه زيرو. مشات لينا فونت، هنا نردو فونت. دونك ملي كدير فونت كاين زيرو، كاين ا، كاين بي، وغنلاحظوا احبائي الكرام كاينه سي. ها في لونطري اكسبريس، لونطري اكسبريس كيطلبوا منك خاص يكون لو طرافاي ديالك سوا ا سوا زيرو سوا ا سوا بي. سي ما مطلوباش، ما مقبولاش. الا عند لو طرافاي ديالك كاين في سي، يعني راه ما مقبولش نتايا في لونطري اكسبريس بلا ما تحاول ابليكي. سير حاول تقلب على خدمه اللي تكون في الا ولا بي ولا سي ولا زيرو، وديك الساعه تقدر تابليكي. دونك زيرو اون جينيرال كما كيبان لكم في الشاشه، زيرو هي لي طرافاي دي ديريكتور، لي طرافاي ديال لي كادر سوبيريور اون جينيرال. في الأ كتلقى حتى هي دي طرافاي كي سون ليي بحال هنا ماتيماتيسيان، انسينيون qui sont un petit peu sont des cadres ولا دكتور ولا شي حاجه كيكونوا في الأ. في البي كتلقى لي تكنيسيان سبيسياليزي ولا لي ريسبونسابل، ولا في السي كتلقى لي طرافايور. دونك احبائي في الله، هذا ما كان في الفيديو ديالنا. كنظن بان الوقت داهمنا. كنقول لكم كنبغيكم بزاف، وشفتوا معايا كيفاش كنقدروا نلقاو لا سي ان بي. و على بروشين ان شاء الله راه كنبريباري اون فيديو اخرى اللي غادي توريكم مزيان اون ديتاي اونكور لونطري اكسبريس، و دوطخ فيديو اللي غيوريو لينا المغربي سورتو والعرب كاملين كيفاش انه يهاجر باي طريقه لكندا. سبسكرايب، لايك، وما تنساوش تشغلوا الجرس باش اي فيديو درتو يوصلكم ان شاء الله، وتشوفوه وتتبعوا معنا ان شاء الله، وكلنا غادي ننجحوا وكلشي غادي ينجح ان شاء الله في البروجي ديالو ديال كندا. تشاو تشاو.